لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته متصدعا من خشية الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. الجبار المتكبر سبحان